سلام خياتي، واش راكم؟ ان شاء الله راكم بخير وبصحه جيدة يا رب العالمين. قبل لا نبداو la vidéo نتاعنا نصليو على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. وجيت نهنئ يعني اللي يربحوا في شهادة المتوسطة، نقول لكم الف الف مبروك، كل عام ان شاء الله المزيد من النجاحات والتفوق. واللي ما داووش نقول لكم باللي العام الجاي ان شاء الله يعني ما تفقدوش الامل، ماشي نهاية العالم، يقول لك يعني في الاعادة افاده. ان شاء الله العام الجاي تربحوه ب moyenne تكون شابه، تفرحوا وتفرحوا والديكم يا رب العالمين. وجيت ايضا نقول لكم عام سعيد بمناسبة السنة الهجرية، كل عام وانتم بخير وصحة وسلامه يا رب العالمين. الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم كما تعرفوا يعني روتين صباحي المعتاد تاعي، فيديو النشاط والحيوية. كما شفتوني البنات يعني انا كي نوض هكذا الصباح نوض يعني نتقهوى، ندير القهوة نتاعي، نتقهوى، نروبوزي، نريح شوية، ومن بعدها ندير القش نتاعي نغسل، يعني القش اللي يكون عندي نديرو، يعني انا ما نستناش حتى يكثر عليا القش، الحاجة اللي تكون عندي نديرها، ما نبغيش نخلي يعني القش يتراكم عليا بزاف. قلت لكم كيما شفتوا درت القش نتاعي نغسل، ومن بعدها رحت هنايا للفريجيدير، يعني تلاقيته شوية طايحين فيه طايحة فيه الماكلة. ما انا عندي ولدي من داك يروح يجبد الحوايج روحو تما يوسخ ليه الحالة لتحت. انا نقيته كامل كما راكم تشوفوا، يعني جبدت كلش، خويت كلش ونقيته، و كما راكم تشوفوا راني نغسل يعني في الصوالح نتاوعو. المهم هذا روتين يعني تاع وحده ام حامل، يعني ام عندها طفل وحامل. يعني كيما هكا يعني نقضي غير بالحاجة، يعني ما نقضيش كلش في رحبه، يعني كل خطره ندير حاجة، كل خطره ندير حاجة، كل خطره ندير حاجة حتى نكمل. كما راكم تعرفوا راه الصيف والسخانه لازم نوضوا بكري نقضوا صوالحنا، يعني ما تخليش حتى يسخن الحال، ما تجي تنقي، ما تجي تطيبي الغدا، ما تجي يعني تفشلي. لازم نوضوا الصباح بكري، وعلى بالي باللي صعيبة باش تنوضي الصباح وتسهري في الليل باش تنوضي الصباح صعيبة عليك. نقول لك يعني courage، هذه هي، لازم ديري ال courage وتنوضي صباح بكري كي تخملي صوالحك. يعني كي تجي الوقت تاع السخانه، يعني راكم تعرفوا الحال راهي سخون مع 9 تاع الصباح 10، يعني تكون الحالة سخونة بالبزاف، يعني تكوني كملتي صوالحك تروحي تريحي، تروحي تروبوزي. والعشيه يعني الا ما كنتيش كملتي تكملي العشية ان شاء الله، ولا العشية تاني كتروبوزي تريحي، ما على باليش انايا ترقدي بكري وتنوضي بكري كالعادة والعوايد وترجعي للروتين تاعك. المهم انا كيما شفتوني قلت لكم البنات راني نغسل في يعني جبت كلش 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 نقيته الحمد لله. هنايا انا هنايا هذا بالك درت معاه واحد النص ساعة وانا نغسل فيه، يعني راكم تعرفوا وحده عايشه وحدها ما كاينش اللي يعاونها، تما obligé تنقي بالحاجة بالحاجة حتى تكمل. يعني ماشي شرط تنقي كلش في نهار واحد ضربه واحدة، يعني كل نهار ديري حاجة. مثلا نهار تغسلي فريجيدير تاعك، نهار تغسلي ما على باليش انايا ال machine à laver، تغسلي la vaisselle، مانيش عارف انايا تنقي. المهم كي تكون يعني تكوني وحدك وما قاداش وعندك المسؤولية، c'est pas la peine يعني تنقي كلش ضربه واحدة، parce que راكي راح تجيبيها غير في صحتك، وراكي راح تعياي، وراكي راح تكرهي الروتين تاعك وما تقديش يعني تخدمي الشغل تاعك. نقول لك باللي غير بالعقل عليك، كل يوم ديري حاجة وتسيق، يعني من داك ضربيها تسيقه خفيفة العشية الصباح وانتي كملتي صوالحك. وماذا بكم يعني الحاجة اللي تشوفوها محطوطة نقوها باش هكذا ما يتراكموش عليكم الصوالح وباش ما تغبنوش. كيما شفتوني انا قلت لكم غسلت الفريجيدير تاعي، ستفت الصوالح اللي كانوا فيه. هنايا جبت الدجاج نتاعي كما راكم تشوفوا، يعني درت له الماء اللي من الخل، نقيته غاية، خليته تروح له هذيك الصفوريه، نقيتها مليح، قطعته. وهنايا يعني جاب لي الزوج المصروف اللي كان خاصني، عاوتاني كستفته في الفريجيدير. هنايا جبت شوية خضرة شوية فاكهة وشوية صوالح قلت لكم كانوا خاصيني للدار. وهنايا درت لهم الغداء. يعني هنايا راجلي قال لي obligé في هذا الشلياطي لازم ديري لي المحاجب راهم في خاطري. وهنايا الزوج تاعي انا ما ياكلهمش يعني مزيتين، كما راكم تشوفوا راه تبان لكم الحبة شوية ناشفة، يعني هذه هي. وهنايا كما راكم تشوفوا بعد ما كملت كلش درت الماعين ينغسل. هنايا البنات نختموها ب les produits cosmétiques اللي شريتهم. هنا كيما راكم تشوفوا جبت هذه la gamme، هذه نغسل بها toujours، يعني هي اللي مريحتني في شعري. عندي هنايا الشامبوان تاع Garnier مع الماسك نتاعو ومع الكريمة هذه نديروها، يعني كي ندوشو ونكملو نديروها باش نمشطو شعورنا. وجبت ايضا هذه كريمة d'épilation، كما راكم تشوفوا انا نخدم غير بهذه. وجبت ايضا gel nettoyant، هذا نغسل به الصباح bio، هذا هايل. وجبت ايضا هاد الكريمه، هذه الكريمة تاع الليل، يعني كي تبغي ترقدي ديريها. وجبت ايضا هاد ال spray solaire هذا تاع capillaire تاع الشعر. وجبت ايضا هاد الكريمة crème solaire، يعني تاع السخانه تاع الشمس، كما راكم تعرفوا راه الشمس حارة، نديروها لوجوهنا. دركا نوري لكم واش شريت يعني في القش. شريت ensemble كما راكم تشوفوا هاد ال chemisier، كما راكم تشوفوا هاد ال chemisier، وشريت معاها هاد السروال. هذا يعني جاي خفيف تاع الصيف، حاجة صيوفي، شوفوا يعني خفيف بزاف. دوك نوريه لكم، شوفوا كيف داير، يعني حاجة تاع الصيف خفيفة. هادو هما البنات الصوالح اللي شريتهم كما راكم تشوفوا. المهم انا نخليكم على خير في فيديو جديد ان شاء الله، ولا روتين جديد ان شاء الله. ما تنساوليش ال j'aime وال partage كالعادة باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. تشاو.